احنا عاملين لحضرتك مفاجأة بسيطة جدا، خلينا نطلع نشوف هذا الفيديو ونرجع نكمل مع كابتن عظيم. Hallo Mohamed, hier ist dein ehemaliger Mitspieler, 30 Jahre ist es her, Achim Weber. Du erinnerst dich sicherlich noch, Fortuna Köln war eine richtig schöne Zeit. Wir waren beide jung und brauchten noch das Geld. Ich habe gehört, dass du jetzt als Trainer deine Karriere weiterentwickelst in Ägypten, in der ersten Liga. Da wünsche ich dir unheimlich viel Erfolg mit deiner sympathischen Art. Wirst du sicherlich auch die Sympathien der Zuschauer recht schnell erhalten. Und mit deiner fußballerischen Begabung als feiner Techniker wirst du sicherlich auch die richtige Taktik für deine Mannschaft finden. Und ich wünsche dir ganz, ganz viel Erfolg und vor allem bleib gesund. Dir nur das Beste, Grüße aus Deutschland. Und ich würde mich freuen, wenn ich irgendwann lese, dass du vielleicht sogar Nationaltrainer Ägyptens wirst. Ich glaube, die Voraussetzungen sind hervorragend. Ich wünsche dir dafür alles Gute, viel Erfolg. Lieben Gruß aus Deutschland, aus Düsseldorf, von deinem ehemaligen Mannschaftskollegen Achim. Bis dahin, tschüss. ده مفاجأة جميلة جدا بصراحة. أخي فيبر برضو مواليد 68، بس هو شكله أكبر منك يا كابتن. هو يعني أكبر شوية. لا هو على فكرة مستني، بس هو تقريبا يعني بيجري كتير يعني. المهم يعني أخي فيبر كان من اللعيبة الهدافين وكويسين جدا جدا أشول. أيوه. كنت دايما في بينه وبينه كان تفاهم كبير جدا. كنت دايما كنت بلعب نمرة 10 دايما، وهو دايما كان بيلعب مهاجم. كنا بنلعب ساعتها 3-5-2، احنا في لاعب اسمه هولجا فريتس، وهو فدايما هو ناحيه الشمال بعملها له دايما تشيب، كان بيروح بيجيب بيخلص. كان لسه طبعا متعطش، كان لسه 22 سنه. بعد كده لعب في دوسلدورف، لعب فرق كبيره جدا ما شاء الله عليه، بس كان لعيب كويس جدا. غير كده انا سعيد جدا طبعا بالمفاجاه دي، ان اخي فيبر كان برضو يعتبر من اللي هو زي ما بتقول كده بالمصري القريبين او الانتيم بتاع في الفرقه. هو في طبعا وانزا بايتسيت ده كان لعيب تركي برضو موجود. كنا متفاهمين جدا جدا، لان احنا كنا برضو نعتبر بتتواصل يعني مع بعض يا كابتن المجموعه دي، ولا يعني انا اخي بقى لي فتره ما شفتوش. انما في مجموعه تانية دايما بتواصل معها على طول، بنشوف بعض على طول. وبعد كده دايما انت عارف مجال كره القدم يعني ضيق. أيوه. ودايما بنشوف بعض على طول، ودي حاجه كويسه جدا برضو في لعبه كره القدم، دايما بتجمعنا يعني. طيب